أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن أردتم استبدال يوج مكان يوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد صلف إنه كان فاحشة ومقتا آباؤكم من النساء إلا ما قد صلف إنه كان فاحشة ومقتا إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. صدق الله العظيم.